السلام عليكم احبابنا، بسم الله، توكلنا عليك يا الله. يوميا كاين جديد، يوميا كاين solde 65,000، يوميا كاين les affaires. صحاب راني باغي، صحاب اللي باغيين يدخلوا من ال congé يكونوا كاع حاضرين هنا، وصحاب الجلابه تاني يكونوا حاضرين. الروبا اللي مداري نجيبوها لكم، رانا وفرناها لكم. الجلابه رانا عاود وفرناها لكم تاع 100,000، والروب حجاب في ال tissu الشباب رانا عاود وفرناها لكم. واليوم زدنا لكم option زياده. شايله l'option نتوما في ميسكم، شايله l'option خدامات. اي قلت لكم ابراهيم يجيب لكم غير جديد، مشي موديل غير هو ال live غير قفطان، ال live عاود قفطان، ال live عاود قفطان. لا، البارح درت لك قفطان اوروبا، اليوم ندير لك روب حجاب، غدوه ندير لك جلابه. اليوم كاين واحد l'affaire طرش، partagez باش تربحي معانا جلابه. حاجة الاولى، حاجة الزوجه، صلي على الحبيب صلى الله عليه وسلم وديري ال j'aime تاعك. صلوا على الحبيب وديروا ال j'aime. les modèles راهم بقوة في المحل. الروبا محبوبه الجماهير تاع 130,000، زوج ب 250,000. هادو اقسم بالله لا les clients تاعنا راهم يشرو ويدعونا ربي، تقول رانا نعطوها لهم gratuit. علاش؟ parce que رانا نوفروها لهم بسعر ولا في الاحلام، و la finition ديك الشابة وموديل هذاك الشباب عريض. عندك هذه كي دايرة، عندك oversize، عندك double base شابه بزاف. الجلابه ب100,000 متوفرة، les couleurs دوك نوريهم لكم حبابي. اليوم راني باغي كاع الخدامات يكونوا في هذا ال live، partagez قد ما تنجموا، partagez قد ما تنجموا، وطاقي صاحبتك الخدامة اللي بحرت لها شي تشري. خاطش اليوم جبت لكم الروبا وجبت لكم حاجة زيادة معاها، شايله شاه الليكات اليوم، الليكات جبت لكم الليكات affaire الليكات. شحال هادي الليكات، شحال خويا، شحال في ميزك ليكات كيما هادي في النقية، في ال tissu شباب، في la Chine مشي local، هادي في la Chine مشي local، نقية نيشان tissu finition ولا في الاحلام. والطابلي تاع الصغار راني جبتها لكم بسعر ولا في الاحلام. وهذا الاسبوع غير تاع الطابليه وال cartable، قلت لك انا ما نديرش ال live غير هو ونقعد نعاود فيه مسلسل حلقة غيه وتتعاود قفطان عاود قفطان عاود قفطان، يا ونوفر لك كل يوم جديد وباسعار ولا في الاحلام. partagez خواتاتي صحاب اللانجري، ام مريم اللي راهي تهضرنا على اللانجري تصبر معانا دوك نزاهوكم بال lingerie. partagez ال live، دخلوا partagez، اعطيني نوري لهم شكون اللي ربحت اليوم تاع ال partage. طلعوا كاع ال live في les groupes. كما قال لك مندبه كبيرة و100 فار. طلعونا احبابي. خوتي partagez parce que الليكات هادي شحال تستاهل، هادي الليكات شحال خدامات، ليكات مسطوره طويلة عريضة شحال تستاهل. عباك شحال من الموديل غادي نوري لكم اليوم تاع ليكات. كانت تدير 300,000 détail، كانت تدير فوق 200,000 جملة، غادي نديرها لكم بسعر bizarre. قولوا لي شحال تستاهل. هادي ماشي local، ماشي تاع البلاد، ماشي local، هادي ماشي local. شحال تستاهل؟ قولوا لي شحال تستاهل هادي la liquette. او دينا ال rideau سمي، او دينا ال rideau. شوفي الجلابه اللي سقدتها هنايا. partagez ونا حبابي باش نبدو نورو لكم في السلعة. الله يبارك فيكم. والله غير طابلي درتها لكم un cadeau pour les enfants تاعنا الصغار، ان شاء الله دخله تاع القراية تدخل عليهم بالصحة والهنا، يدخلوا كاع فرحانين ان شاء الله وكاع بصحتهم. هادو الاطفال كاع ولادنا، ربي يبارك فيهم ان شاء الله، يبارك لهم في صحتهم ويبارك لهم في قرايتهم ان شاء الله. والدنيا هذه كل واحد وربي وين عطاه رزقها. Ça veut pas dire تقرا غادي تنجح، ça veut pas dire ما تقراش ما غاديش تنجح. المهم قرا الدنيا تاعك غاية و ça y est. قرايه c'est vrai، étude مليح، الورقه، stylo، l'orthographe، هاد الصوالح كاع ملاح، mais كاين حاجة واحدة اخرى كالدنيا تاعك اللي تقراها bien، باللي الارزاق من عند الله عز وجل وما تجهلش، واللي كاتبها لك ربي راك تلحقها في يد الدنيا. كل واحد ورزقه وين داره الله عز وجل، كل واحد ورزقه وين داره الله عز وجل. حبابي زيدوا طلعونا live. على بالي باللي عندنا القفطان، عندك القفطان، القفطان كاين، بصح انا ما نديرلكش كل يوم غير القفطان غير القفطان. كل حاجه، كل live وعندنا لقطه. كاين صحاب القفاطين اللي راهم يجهزوا، كاين الخدامات، كاين affaire تاع ليكات كيما هذه جبتها لكم الطرطق، l'affaire طرش، كاين جلابه عاودت توفرت، كاين الروبا هذه حجاب عاودت توفرت. حبابي راني كاين القفطان de Party Queen، كاين القفطان وكاين la quantité منه. غدوه ان شاء الله عندي قفطان بومبا قنبله، ما غاديش نهضر عليه بزاف، بصح غدوه ان شاء الله تفرجوا ال live غاية على القفطان، غادي نضربوا بال essence غدوه في القفطان. صحيح حبابي، c'est bon. هي طلعونا ال live، بارطاجو. وحده اللي دخلتها لي غير عندك قفطان، عندنا قفطان وباقل اسعار. انا قفطان والله ما نبيعها لك فوق 200 الف، والله ما نبيع لك قفطان فوق 200 الف. قفطان solde والله ما نبيعها لك فوق 200 الف، هذا وعد مني باللي انا ما نبيعش فوق 200 الف. بارطاجونا وطلعونا live باش اليوم نزيدو نربحوا وحده لصحاب ال partage، تدي يا ليكات يا تدي جلابه يا تدي une robe. Ça y est، هي وال catégorie تاعها، الا تلبس ليكات وخدامه نعطوها ليكات، الا تلبس جلابه ولا تلبس une robe تاع خدمه. C'est bon. Donc قالت لك الروبا الفوقانيه الموف شحال راهي؟ هذه تاتيري واحد، هذه تاع اسبانيا. يا اقسم بالله الا كاين الخير في المحل، بسم الله ما شاء الله. كي تجي عند بوتيك ابراهيم ما تندميش، والله ما تندمي، parce que عندنا le choix بزاف وعندنا les modèles بزاف. وهذه الهضرة نقعد غير نهضر فيها parce que هذه هي la vérité. ابا بارطاجو، خلينا نطلعوا ال live غاية ونبدو فيه. بارطاجو حبابي، طلعونا ال live. عطيني نقول لهم شكون اللي ربحت اليوم في اصحاب ال partage. هيا لا اللي ربحت اليوم الله مامات اولادي، photo profil تاعها هذه هي، تجي تشرفنا خويا وتدي ال cadeau تاعها تاع البارح. Ça y est حبابي، مرحبا بكم مامات اولادي. طلعونا live، بارطاجونا live باش اليوم نورو لكم الليكات هذه شحال غادي نديروها لكم. عطوني ال prix تاع الليكات شحال غادي نديروها لكم، عطوني ال prix تاع الليكات شحال غادي، الليكات تاع l'importation هاك شحال غادي نديروها لكم. قولوا لي شحال. قفطان تاع 150 تاع البارح كاين، تاع التليجه راه كاين موجود. مرحبا بكم في قنبيطه راه كمل، بصح في شوبو راه كاين. غدوه ان شاء الله تاني يكون في قنبيطه. الحكومة العاقلة قالت لك دير لي dédicace، dédicace ليك الحكومة العاقله. شي مسميه روحها، كاين حكومة عاقلة وكاين حكومه. robe espagnole شحال هادي؟ ما نقول لكم السومه شحال. المهم هادي راني داير لها prix bizarre، هادي مونو ماكس، موندو ماكس، prix bizarre، prix introuvable. عندي فيها قريب واحد 30 موديل، بسم الله ما شاء الله، و jamais درت لها، jamais درت لها. كاين قفطان مانيش باغيها منا ومنا على compte تاعك، taille كبيرة اخويا في القفطان مانيش باغي نشري منا ومنا، انا cliente تاعك. شوف مرحبا بك، بصح ال prix اللي غادي نديرها لك في القفطان bizarre غدوه ان شاء الله، وفيه les tailles كبار. قاري غدوه ان شاء الله، تفرج ال live تاع غدوه، غدوه وربي برحمته. هي يعطيني تشو نبداو لهم صحاب ال partage، بارطاجو. نبدو بالليكات، ليكات grande taille تاع ال grande taille تاع ال grande taille كانت تدير 300 mille، كانت تدير جملة فوق 200 الف. خدامات ارواحي مرحبا بك، ومشي local مشي تاع البلاد. غادي نديرها لك شحال؟ شحال نديرها لك؟ شحال عندك؟ قد عندك العرض عندك، بسم الله ما شاء الله، tissu ولا في الاحلام، عريضة طويلة مسطوره، اللي باغي تدخل من ال congé تاعها وراهي بحرت لها شي تلبس. الاساتذة مرحبا بكم، هذه تاني توالمكم غايه. اي خدامه ولا اللي قاعدة في الدار وتبغي تاني تقلش العميره تاعها مرحبا بها، parce que غادي نديروها لك بسعر بشكل قد ما عندي بزاف، غادي نديروها لك بسعر bizarre. هذا الموديل الثاني، شوف شحال من الموديل، شوف غير اللي كات الله يبارك، شوف شحال عندنا من الموديل. السلعة هذه متواجدة في قنبيطه ومتواجده في l'avenue تشوبو، الحانوت الثاني تاعنا. الموديل الثاني، بسم الله ما شاء الله. الموديل الثالث، بسم الله ما شاء الله. عندك كي داير هذا واعر نيشان. هاي salut salut، هذه سلعه ماشي locale، واعره. هذه اللي كانت واعرة واعرة نيشان، شابه بزاف. قماش تاعها روعه، كلاسيك، look direct. عندك الباش تاعها كي داير؟ عطوني تشو les couleurs، عطوني يا les couleurs كي دايرين. لبسك غير classe اختي وباقل اسعار. هذه تاع l'importation، يعني confirmer لكم هذه ماشي locale، هذه ماشي تاع les ateliers. هذه سلعه سقدي لها غير ال col اختي وعطيها. هذه سلعه عندك كي داير ال vert. عندك هذا الموديل الثالث. partagez حبابي، صلوا على الحبيب، صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. عندك الموديل هذا ثاني عريض غاية، الموديل الرابع، حاجة شابه فيها تلبس grande taille. الموديل الرابع هذا عطيتوني غير deux couleurs فيه. واه وراح فيه. صح، فيه deux couleurs. الموديل الخامس عندك كي داير هذا ثاني، هذا بالقفله boutonné، هذا كاع بالقفله والاخر مبلع بلا قفله. اي موديلات غير شابين، غادي نديرها لكم بسعر يا. وعندك كي شايله بوليم خويا، la بوليم خويا تاع l'importation، هذه la Chine ديك الشابة كاع. صحيح حبيبي، كتدير 250 جمله. شحال غادي نديرها لكم؟ شحال؟ قولوا لي شحال. عطيني موديل واحد اخر هذا. ايوا هو برك les couleurs زيدين. نبدل. بدل. très bien. شحال هادي؟ شحال يقولوا لك ثما؟ partagez حبابي ال max de partage. دوك نعطيكم. اويو هادي ثاني واعرة هادي. داك les détails عندك كي داير هذا ال manche كي داير. هادي سلعه ماشي تاع المصوتين. هادي كنا نبيعو فيها 300 mille. اما غير باش تكون على بالك تلبسي liquette ماشي تاع les ateliers. هادي سلعه ماشي تاع les ateliers. لا شوف شوف اللي ما عندها شي هاد كذاب. شحال؟ 310 mille. سمعوا سومتها شحال غادي نصولديها لكم. تستاهلوا les clients. انا رانا نصولدو قلت لك. ال rose تاعها ثاني واعر، هذا ال rose fuchsia وعريضه. عندك العرض قدام من تحت، عريضة غاية لاباس. قلت لك يومين عندنا live في سلعه جديده، واللي تبغي تقلش روحها في دارها تخبط حبه كيما هادي واللي كات وراهي مأنشه في دارها اختي، تأنش تاني في المنزل تاعها، ماشي اللي تلبسها برا. خاطش غادي نديرها لك بسعر تاع بدعية قيمة تلبسي اوروبا وكاع هادي وراكي مأنشه في دارك. خواتاتي العفيفات يا خويا، ربي يبارك فيكم ان شاء الله، ونشكركم جميعا اللي راهم يجوا عندنا المحل. والله ça fait un grand plaisir. شحال هذا الموديل الثامن؟ الله يبارك. زيد هذا هو بوتيك ابراهيم، اللي ما يعرفش بوتيك ابراهيم هذا هو. بسم الله ما شاء الله، والله ما نزعقوا على les clients. عندك كي دايرة هادي ثاني معاهم في السومه. اي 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 اي، شنو هذا؟ اي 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 اي. ça va شوية؟ غادي نعطيكم prix، غادي نخلعكم في السومه. بصح partagez لنا، واللي تبارطاجي تربح liquette، تربح جلابه، تربح une robe. partagez في كاع les groupes اختي ورواحي. التعب تاعك، التعب هذاك تاع ال partage وتحوسي على les groupes وتبارطاجينا ال live تاعنا ما يروحش خساره. نعطوك حاجة من عندنا cadeau parce que تستاهلوا. جنود الخفاء تاع بوتيك ابراهيم يستاهلوا كل خير. وراكم تشوفوا بوتيك ابراهيم كي يخدم، الله يبارك. كل يوم كاين live، كل يوم كاين عفسه جديده. ما نديرلكش ال live غير تاع قفطان نعاود غدوه قفطان، نعاود نهار، نعاود غدوه، نعاود لا لا، غير القفطان غير القفطان واستغلي القفطان. هاي القفطان راني جايبه. ها الصبر هاي الصبر، ما كنتش لاهي، كنت congé. القفطان راني جايبه. انا ابراهيم، اعوذ بالله ما قولت انا يا انا ولد السوق، ولد السوق، ولد السوق. هاي والسيد اللي راك تحلف فيه في السلعة تاعه تاع المشتى على باله، على باله. غير خطيك، غير خطيك منه. سيد مريض، خطيك منه. ساعدني صاحبي، خطيك. راني عارف غاش راني نقول لك. خطيك سيدي، دخل بالله 10 تاع les conteneurs وخمسة تاع les conteneurs، الله يبارك، ما تلعبش، راس روحك، كل خبز، كل خبز بابا، كل خبز واسكت. Bon، la liquette درناها لكم 160 ألف، وكنت دير زوج 300 mille، ça fait prix تاع وحده راه بزوج. ما بغيتش ندير لكم وحده با وحده تشريها وحده gratuit، درت لكم 160 الف للحبه، وكي تدي زوج 300 mille. ça va صاحبي؟ ما تقعد تخزر فيا كيما ما تشوف، لا راني بعقلي ولا اني بعقلي وراني conscient. انا الدخان ما نكملش، الحمد لله، ربي عافي عليا في كلشي، زعما راني غاية، راني عارف غاية شنو نقول، الحمد لله يا ربي يعطيني. دروك نبدو لهم بالكارديكون، نبدو لهم بالكارديكون، نخلعوهم في السومه تاع الكارديكون، نخلعوهم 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 نخلعوهم. خلعت بيك. حبابي، les affaires كل يوم، كل يوم، كل يوم affaire. واليوم درنا الطابليه وال cartable، عندنا غدوه ان شاء الله ثاني cartable ب 80,000، تدي زوج 150. كي داير؟ كل يوم كاين جديد عند بوتيك ابراهيم، يوميا كاين جديد. اعطيني تاع 130، هذا درتها لهم 140,000، صاي صاحبي، 140 mille ال cardigan طويل. ام بارطاجين ولا ما مش بارطاجين؟ ولا راهم غير هما ها من بارطاجو ولا لا؟ لا راه شحال من واحد راه يتفرج فينا. خوتي، راني باغي les vues يطلعوا، بارطاجو في les groupes. راني متهلي، راني متهلي يا راني متهلي. ولي عاند بوتيك ابراهيم غير المريض، غير المريض، غير المريض مسكين. هذه الروبا حجاب درنا لها 130، تدي زوج 250. اقسم بالله غير القليل يلبس، الزوالي يلبس، ما تجيش حاجة غاليه، الزوالي يلبس. طابليه درتها لكم 50,000، طابليه اللي دير 65 و70 و80 في الحوانيت درتها لكم 50,000. ال cartable غادي ان شاء الله غادي ندير له live ب 80,000، تدي زوج 150. كاين واحد les modèles. المهم السعر خلوه عند بوتيك ابراهيم، وما نجيبلكش affaire غير القفطان. إيه. عاود غدوه قفطان. إيه. يا ودي نوع للمشتري، نوع نوع يا بابا، نوع نوع. هذا هو بوتيك ابراهيم number 1، والله العظيم ما راني نقول number 1، مشي راني نزكي في نفسي ومانيش كيما يقول لك نشكر في روحي، بصح هذه هي la vérité، هذا هو la vérité. عندك كي دايرة هذه؟ ما تحبس هذه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. 130 زوج 250 mille، 130 زوج ب 250 mille. صاي الحبايب، بارطاجوا لنا، راني باغي ال live تبارطاجيه وتربحي روبا. كي دايرة هذه couleur؟ هاي والله العظيم les clients ياك، اقسم بالله خوتي راني نعضكم في الله عز وجل، يشروا بدراهمهم ويقولوا لي ابراهيم ولدي بارك الله، surtout دوك الحاجات، بارك الله فيك راك تهلا فينا، بارك الله فيك راك مقعلع علينا تعب كبير، شقا كبير، دين جديدات، حوسي الحوانيت الحمام. ارواحي تقي كاع les modèles، تقي الطابليه، تقي ال cartable، تقي الروبا تاع خرجه. هادو واش بالك غادي نجيب لكم؟ خمار، كاين affaire تاع خمار بومبا هادو والساجدات هاد السيمانه. المهم les affaires عند بوتيك ابراهيم ما يكملوش، وهذا بوتيك ابراهيم شخص ربي يبارك له في رزقه ويبغي يخدم على روحه. والله العظيم ما رانا نبخسو السلعة على حتى واحد، parce que حنايا ما عندناش منافس. كي يكون عندك منافس اللي تكون تاويه في مستوى واحد، حنا ما رانا مع حتى واحد في المستوى، وما ناش نزكو في نفوسنا، وما راناش كيما نقول لك نطيحو بحتى تاجر. حنايا رانا نعملو ورانا نجيبو les affaires. بصح النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ولا تبخسوا الناس اشياءهم، ما نبخسوا في حتى سلعه تاع انسان. بصح رانا نفهموا les clients تاعنا باللي رانا نجيبو لكم les affaires يوميا كل يوم. هذه في ال tissu الشباب، هذه تاع 140. هذه غادي كي تلم، سمعي سمعي، هذه عيطوا لها 100 غرام شغل، هذه كي باين يفهمك باردة بواحد الدرجة اللي ما تخيليهاش، وشابه لواحد الدرجه. هاي robe خويا، robe بال élastique وبالقلاش واللي كات. شحال درناها؟ 160 زوج 300 mille. غدوه الجري. يا والجري غدوه التفكار. هاك عندك كي داير، عندك واعر واعر، عندك موديلات كي دايرين، عندك موديلات كي دايرين يا خويا. نوفر لك السلعه، نوفر لك حبيبي. عندك ال rose كي داير، واعرة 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 واعره لواحد الدرجه. هذه حنبوك، انتيا مرا خدامه والمصروف راه بزاف، الضرب راه من كاع الجوايه، طابليه، cartable، تي تدخلي تخدمي لك تشري حاجة جديده. ابا ابراهيم خوك، ابا ابراهيم خوك راه يجيب لك les affaires حتى كيما يقول لك حتى لفمك، وانتي يا رواحي ما تدوري ما تشقي ما تقعدي تحوسي والحمان يضرب فيك، ما تدخلي الحانوت وتخرجي الحانوت، تلقي كاع هاد السلعة متوفرة عند محل ابراهيم. اللي راهي باغي تدخل تخدم وراهي تلفت لها اش تشري، غير تجي تجري، غير تجي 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 تجي. وانا كنت تعرفوا عقليتي كي دايره، كل live عندي فيه حاجة جديده، chaque live. شام يقولوا خواتاتي تما العفيفات العفيفات، شام يقولوا؟ نشكركم من القلب الى القلب، والله نحبكم في الله حبابي. بكم نتوما حنا كيما يقول لك رانا كل يوم نجيب لكم les affaires، وبلا بيكم حنا والو. الارزاق من عند الله عز وجل، c'est vrai، بصح رانا نسعوا، وانتوما كي راكم دايرين فينا confiance وراكم تجوا عندنا حتى المحل، وبسم الله ما شاء الله حانوت الله يبارك، اللي تجي الحمد لله يا ربي تشري وتروح وتشكرنا وتقول لك c'est vrai خويا رانا نجو نقو كاع السلعه، كاع les styles كاين، كاع les styles، اي حاجة تحوسي عليها عند بوتيك ابراهيم كاين. صاي. كاين وحدين جدد معانا، فقول لهم البلاصه. باقل اسعار. كاين وحدين جدد، très bien. خواتاتي اللي دخلوا دروك لل live وما يعرفوش بوتيك ابراهيم وين، بوتيك ابراهيم في وهران، عندنا زوج حوانيت، واحد في قنبيطه عند ال marché، والزاوج في l'avenue تشوبو. توصيل نديروه غير لصحاب الجمله، بصح هاد الايام tellement ضغط كبير، même صحاب الجملة وماناش نديرو لهم، الله غالب الله غالب، ضغط كبير ما تخيلوش، اقسم بالله غير ضغط كبير، الله غالب خوتي. الغاشي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الغاشي خويا يوميا والله ما رانا نقدو نديرو la livraison ل tout le monde، الله غالب. mais نتوما ديروا la commande تاعكم. هذه صايبه فوتيها لي، الزرقاء الزرقاء ما فوتيهاش. لا، زرقاء فوت. واه فاتت، بصح ال couleur الزرقاء ما عطيتهاش. معليش. هذا غادي يعاود يدفق لنا كاع. partagez خوتي، صحاب ال partage غادي نربحوهم. ها انت يا جديده، مرحبا بك في العائلة تاع ابراهيم، عائلة ابراهيم مرحبا بك. هاي عندك كي دايره، عندك في ال oversize، هذه في ال oversize، في العريضه، في العريضه، اش عريضة هذه، شابه بزاف شابه بزاف. هادو غادي يطيحوا، ما غاديش نزيد نديرهم. هاك عندك قدها عرض، عندك عريضة غاية، هاك غادي نعاود نردهم لك. اقعدوا معانا خوتي، مازال الجلابه، درنا لكم الليكات ودرنا لكم la robe وغادي ندير لكم الجلابه. حاجات تاوعنا ميماتنا اللي يبغوا الجلابه هذيك تاع ال marché خفيفة ويبيعوها لها 180 170، حنا رانا جايبينها لك في الحانوت تاع ابراهيم. على تقعدي تدوري في الحوانيت وتعيي راسك. شاك تشوفي؟ والله هاد الشيرة تاع التيك توك هادو يهبلونا، اقسم بالله لا بيهبلونا. شاك تشوفي في راه في الليل؟ اقسم بالله كارثة وصاي. هاك شدي عندك الشابه، واعرة واعره. خواتاتي مرحبا بكم، اعطيني دروك الجلابه، نبدو لهم في الجلابه. ايه la robe la robe la robe midi، خلوها هي التالية تاع 65000. اي قعدوا قعدوا، كاينه روبا شابه بزاف تاع الدار. السلام عليكم من بريطانيا، بارك الله فيك. شوف كاع les immigrés تاعنا، كاع المهاجرين، تحياتي لكم متبادله، والله نحبكم في الله. اقسم بالله يوميا يجوا عندنا شحال في la caisse، الله يبارك شحال، بسم الله ما شاء الله بزاف. تقول لك خويا راني جايتك من فرنسا، هذا تقول لك راني جايتك من l'Angleterre، هذا تقول لك جايتك من اسبانيا، هذا تقول لك راني جايتك من الاردن، هذا تقول لك جايتك من الامارات. اقسم بالله لا يجوا، الحمد لله الحمد لله ونعمه بالله. قال لك الله عز وجل: واما بنعمه ربك فحدث. هذه نعمه من عند الله عز وجل، الناس تحبنا، نجيبوا لهم جديد les affaires كل يوم جديد، الحمد لله يا ربي. واللي باغي والله هاي كاين واحد المرض راه يدور هاد الايامات اكثر من الكوفيد. اقسم بالله غير اكثر من الكورونا، راه يدور واحد المرض صعيب. شحال هاد الجلابه؟ 100. جلابه ب 100، اقسم بالله غير جلابه ب 100. هاي وما نجيبلكش زوج حبات، نوري لك ال quantité. اليوم شحال حطينا منها؟ الله يبارك، 400 حبه واحدة اخرى، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. قلت لكم راه يدور واحد المرض، وانتوما قولوا لي est-ce que راني غلط ولا راني نيشان. غادي نقولها لكم، واحد المرض راه يدور، واعطوني بالكم. ها يا خواتاتي، رانا نداكروا، رانا نورو في السلعة و même temps رانا نداكروا حنا وخواتاتنا. كاين واحد المرض تبان لي، قلت لك اكثر من الكوفيد، اكثر من الكورونا. قولي لي انت في ميزك شاول هذا المرض، شاهم يقولوا لك تما؟ سميه كي شوفها تركز في les commentaires، عم يشكروا، الحمد لله يا ربي. لا même les commentaires اللي ينتقدونا normal، احسن للخلق وانتقدوه، قالوا له سحار. احسن للخلق النبي صلى الله عليه وسلم قالوا له سحار وقالوا له مجنون. لا، اللي راني نقراهم كاع positif. احسن الخلق. لا، ال négatif اللي يكون كاين سميه، علاش راني نقول لك اللي تتعلم فيها الدنيا؟ علاش؟ parce que كي تشوف في السيرة تاع النبي صلى الله عليه وسلم، تشوف باللي احسن الخلق النبي صلى الله عليه وسلم وانتقدوه، قالوا له انت ساحر وقالوا له انت مجنون. احسن الخلق صلى الله على الحبيب. imaginez نتايا عبد ضعيف ابراهيم، تبيع شوية بدعيه، شوية منها، شوية جلابه، شوية روبا تاع دار، شوية اكبر، ما ينتقدوكش؟ مستحيل، مستحيل. السبب هادي في ال trois وفي ال tissu اللي ما يشربش. هادي 110، تدي زوج 200. صاي راهي معروفة هاد الجلابه عندنا، انا يوم كل يومين رانا نجيبو منها، الله يبارك. وتاع ال brodé تاع البارح كاينه، اليوم زدنا دخلنا منها هي. الحمد لله، الحمد لله. خواتاتي مرحبا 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 بكم، مرحبا. قلت لكم راه كاين مرض اكثر من الكوفيد، نقول لكم شنو هذا المرض، وصعيبه وما عندهاش دواء. انا تبان لي ما كاش دواء، مرض القلوب. اقسم بالله راه بزاف، و remarquيتها باللي راه بزاف. ربي يهدينا ان شاء الله. والله الا مرض قلبك، شوف شوف قلبك الا مرض، طبيب الخرده وما يداويكش. اقسم بالله الا مرض قلبك بالناس، طبيب الخرده وما يداويكش، والله ما يداويك. صافي يليق تريق روحك بروحك باش ما يقضبكش هذا المرض، parce que مرض واعر، مرض واعر. صاي الحبايب، رانا نتذاكروا خوتنا، هذا المرض راني remarqué فيه راه يكثر، راه يكثر، راه يكثر بزاف في هاد العوام التواله. كان شوية بصح راه بزاف، راه كارثه، راه كارثه. وانتوما عطوني بالكم وقولوا لي est-ce que راني نيشان ولا راني غلط، est-ce que راني نيشان ولا راني غلط؟ خاطش مرض القلوب واعر، واعر بزاف، اكثر من الكورونا واكثر من ال tumeur. تبان لي صعيب، صعيب. الا مرض قلبك وبدا تعيش عيشه تاع الناس ماشي عيشتك، واعر. وباش تبيع انت، باش تبيع انت هذه 100 mille حمبوك، هذه 100 mille لا تدوخوني، بيعيها 100 mille، ما تقولي لي 100 mille، هذه بيعيها 100 mille. غدوه التالي ما يلحقش. جبنا منها quantité، هذه شابه بزاف، هاك شابه شابه خوتي، جلابه ب 100 mille. والله العظيم الا راني داير لكم prix bizarre، prix تاع جملة وما تجيش السومه. هاك خويا، عندك كي دايرة جلابه. partagez خوتي، قلت لكم باش تربحوا une robe ولا تربحوا جلابه ولا تربحوا liquette. صاي بارك الله فيكم خوتي، الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله بالصحة والهنا والمال الكثير المبارك فيه. اجعل ربي يبارك لنا في مالنا وفي رزقنا وفي صحتنا وفي ولادنا والوالدة والوالد، ما ننسوهمش، الحاجة والحاج toujours في بالي. ربي يغفر لنا، ربي يسامحنا منهم. الوالد والوالدة تعبوا، تعبوا كثير علينا باش ردونا رجال. ربي كما يقول لك سامحنا منهم، ومهما نديروا لهم ما غادي نديروا لكم والو يا الحاجه، كي انت كي الحاج. هاك 100، 100,000، parce que ما عاشوش في الظروف اللي رانا عايشين فيها حنا، مستحيل. تاع بكري كاع كانوا مستوى واحد، كاع presque كانوا مستوى واحد. C'est bon. Oui. تضرب بطونه machine à laver، تضرب بطونه ماعين يغسلوا، تقلب طاكسي كاش هذه كل يوم. اعطيني. كاين الدواء نعاون. هذه شحال؟ هذه شحال؟ 65000. هذا مكان مسكينه. وفي القماش اللي ما يشربش، ها، في ال froissé 65000. هاك قلت لك ندير لك ليكات، ندير لك جلابه، ندير لك une robe تاع خرجه، ونزيد ندير لك الروبا تاع الدار. ال live تاعي ماشي باش ندير ال live، لا لا يا خويا، كيما قال لك تزيري، لا لا، كنا نقولوا من الاخر ولا يقولوا من الاخر نيشان، غادي نبدلوها من الاخر، غادي نولوا تزيريين. تحياتنا الناس. لا لا يا خويا، لا لا، مستحيل تقدروا ديروا كاع هاد السلعة في live واحد. حنا نوعوا لك مدام. هذا هو بوتيك ابراهيم. يا البيضة كي دايرة ب 65000، froissé، قماش اللي ما يشربش، بومبا. راني نخدمها معاكم بالصرف يا خويا. قفطان كنت congé، انا كنت مريح، قعدوا نهار نص. قلتي لي كنتي قولي لي انا خاطيني. يا درادي africain في ال froissé، ماشي في الكتان اللي يشرب، في ال froissé 65000. انا ما نديرها لك لا 70 لا 75 لا والو. وفي الكتان اللي ما يشربش، وفي الصدر اللي فيه الحجرة بلا pierre. هاك مالها هادي؟ كيما قاضبه التليفون بيت تصور روحها سيلفي. هادي شابه بزاف، africain شابه، والكتان اللي ما يشربش. خوتي يا هذا الفارك شباب، شباب بزاف، 65000. زيد الموديل ايه، هادي تاع العجار، هادي تاع العجار. شوف شوف شحال les modèles. شوف madame، partagez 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 باش يعرفوا باللي بوتيك ابراهيم numéro 1. اللي راه باغي، راه حاسب باللي راه يعاند في بوتيك ابراهيم، يا خويا قلت لك طبيب الخرده وما يداويش، طبيب الخرده وما يداويش. الا عانتنا واعر عليك بزاف وغادي يقضبك مرض وصعيب، داك المرض صعيب صعيب. وهادي تاع المشتى، قارعوا للمشتى. هادي اللي مرة كتقولها للمشتريه ولا لينا حنا ولا بدولها الروك في مراك تهف، في مراك تهف. هذيك ملي كنت انت حدانا انا وانت قارعوا المشطه، نصور روحي في وزين، ندير كاميون. ودي لي من راك عايش، عيش روحك وبيع وخدم وكل رزقه كما يقول لك، كل خبزه حلايليه وبركة من القليات. الصدق الصدق اللي يكون عندك في التجارة عمي. ال client تاعي زعما على قارعوا المشطه، شنو عندك؟ ربعت عليك conteneur راهم داخلين تاوعك، شنو عندك؟ الله يهدينا وصاي. شوف قلت لك الا مرات قلبك واعرة تولي تكذب، تولي تقلي، تولي ما تقولش صح، تولي بزاف صوالح. شحال داروا لها هذه؟ 80، حنا 65. هذه داروا لها 80، هذه وريوها لكم في واحد ال live. شحال؟ 80، ابراهيم 65. واعرة نيشان. هاك 65 65، هاك 65000. هاك انا نجيب لك جديد و quantité وباسعار انت بروحك ما تامنش. هاك هاك حاج كاين بعض التجار مساكين، خوتي وصحابي وحبابي، وكاين كلمة تاجر des fois تكون خسارة عليهم، parce que التاجر الصدوق النبي صلى الله عليه وسلم قال لك يوم القيامة يحشر مع الأنبياء والرسل. التاجر الصادق ماشي التاجر يجيب 40 حبة يقول لك جبت 1000 حبة. الله يهدينا، ماشي سهلة التجارة من الآخر، من الآخر باش تكون تاجر صادق ماشي سهلة. الحمد لله ما فينا صفة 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 واحدة من هاد الصفات تاع انا نجيب لك زوج حبات ونقول لك روح تجري كاين منها، انا هادي نديرها لك 65000 ça y est 65000 c'est bon. يا partagez خويا، طلعوا لنا ال live في كاع les groupes. المهم على بالي بلي دوختكم. ام عبد القادر حنا هضرنا بالجماعة باللي كاين مرض سموه مرض القلوب، حنا ما ذكرنا اسم حتى شخص وما شخصنا حتى واحد وما قلنا حتى واحد. انتيا الا قدبك التوسويس انا خاطيني ام عبد القادر. انا راني نقول لك en général. صاي ام عبد القادر، كي راكي كاتبه ام عبد القادر، الله يبارك، راكي ام مولا وليدات، وراكي تعرفي باللي اي كلمة تخرج من لسانك غدوه يوم القيامة تتحاسبي عليها، parce que انايا ما تهمت حتى واحد ومانيش نذكر الاسم اللي انت باغي تدخلي في النوايا تاع الناس. هادي واعره. حبابي، هيا partagez، partagez خويا وطاقوا صحاباتكم، ورانا كل يوم نجيب لكم جديد، واننا نعمل ولا ننافس، parce que ما راناش في مستوى. الله يسلمك ام عبد القادر، بارك الله فيك. المهم ننصح خوتي خواتاتي، اي نيه غدوه عند الله عز وجل نتحاسبوا عليها. صحيح خوتي، الانسان ما يهدر في انسان بلا ما يعرفه، خاطش حنايا رانا نتاجروا وبس. صاي هيا خوتي، ما عليا غير نقول لكم. نانو قالت لك envoyez-moi sur كندا. شوف تحياتنا، قلت لك كاع الناس الغربه، كندا، امريكان، l'Angleterre، فرنسا، اسبانيا، الالمان. شوف تحياتنا لكم خالصه، والله ça fait un grand plaisir. هاد العام جاو عندنا بزاف les immigrés، مهاجرين تاعنا جاو عندنا بزاف. نشكركم بزاف ونشكركم على الثقة اللي درتوها فينا. الحمد لله يا ربي. راهي مدينة جديدة هنا، زوج خطاوي يخلوا مدينة جديدة ويجوا عندنا هنايا، parce que يقول le choix بسم الله ما شاء الله، يقول خير كاين، les modèles كاين، وتشري à l'aise في البرد الحال في la clim، les modèles بزاف وباقل اسعار. عندنا الكراطيب لوكا، عندنا الكراطيب جبناهم اليوم. هي غادي نقول لكم ليلة سعيده. اللي كتعاودي تفرجي ال live تاعك من البديه غادي تلقي الليكات، partagez باش تربحوا معنا وتفرجوا ال live عاود من البديه، فيه سلعه شابه بزاف. والله كيما يقول لك يفرقنا بلاد نوب. السلام عليكم، ليلة سعيده، انتظرونا في live غدوه ان شاء الله، في live جديد وسلعه جديدة و solde جديد. السلام عليكم. المهم partagez باش تربحوا معنا حاجه. سلام.